وصلنا لبيت الوادي ولمغارة بيت الوادي، استضفنا مطعم الكرو. طبعا الكرم موجودة بمطعم الكرو، منظر سياحي خلاب جذاب من شجر سنديان البلوط الصفصاف، الجوز، وجبات صيفية شتوية، مسبح رائع عائلي ومسبح خاص. يلي بيحب مع عائلته أو مع أسرته يجي يتغدى ببيت الوادي، مطعم الكرو. نحن مجمع كرم السياحي، راح نلتقي مع الأخ يوسف تخبرنا شو بيقدموا وجبات بهالمطعم الرائع الجميل مع الشجر. أهلا وسهلا فيكم. أول شيء بمجمع ومطعم كرم السياحي، شرفتونا وآنستونا. نحن هون بنقدم جميع المأكولات، برغل بحمص، مقالي بفخار، مشاوي بجميع أنواعها، الكبة، السمك، أي شيء بتطلبوه موجود بمجمع الكرم السياحي. أي عائلة بتحب تشرفنا لهون، 100 أهلا وسهلا فيها، بس بتتواصل معنا قبل بنهار، نحن بنجهز المأكولات كلياتها، بيشرفونا وبيجوا بيلاقوا طاولتين جاهزة. دمتم ودامت سوريا بخير مع الأخ أبو مارك. حياكم الله. المقبلات عندنا بالمطعم فتوش، تبولة، حمص، بتنجان شوي، متبل بتنجان، بطاطا. حبايب قلبي، مطعم الكرم أكلاتنا تبولي، مشاوي كافة أنواعها، برغل بحمص، مسبحة، بابا غنوج، فريكي، طبعا ما بدنا ننسى المقالي الفخار، فتوش، سمك بكافة أنواعه، مقلي مشوي. وأهلا وسهلا فيكم مطعم الكرم.